يا نهارك اسود، انت لسه لغايه دلوقتي ما نزلتش تجيب العيش؟ بقول لك ايه، بعيد عني وسيبيني عشان انا مخنوق ومش طايق نفسي. انا لا هجيب عيش ولا هنزل اصلا. انت كمان بتعلي صوتك عليا. ايوه بعلي صوتي، ومش انا اللي اتضرب بالشبشب وحياة امك. طب خد بقى، برضه مش هتضرب بالشبشب عشان انا زهقت بقى من ام العيشه ولا عاشره وابعدوا. لا مش هتضرب. ايه ده؟ قوم يلا اغسل وشك عشان تنزل تجيب لنا عيش. عيش ايه؟ هو الحلم بيتحقق ولا ايه؟ ده نفس الشبشب. يا نهار اسود. يلا اخلص يا زفت، 5 دقايق والاقيك في الحمام. لا ثانيتين وهتلاقيني في الحمام. بص انا في الحمام اصلا. يا ظريف بطل خفة دم واخلص. اخلص ايه ده؟ انت حضرتك مصحاني بفردة شبشب. هو في ام كده؟ استغفر الله العظيم يا رب. بلحق بقى اقوم اغسل وشي بقى كده. طب ماشي. هي بتعمل لي كده ليه؟ دي محسساني ان الفرن الراجل هيدورها ويطلع. يلا يا زين. يا راجل. مين ايه؟ انا. انت مين؟ انا حالي زي حالك كده بالظبط. انت مش رايح تجيب عيش برضه؟ ايه ده؟ وانت عرفت منين؟ اخوي انت بس كده وانا اقول لك عرفت منين. يلا. خلاص ماشي. انت بتعمل ايه يا عم؟ ماشي. جاي يا عم هو فاضل قد ايه يا عم على الفرن؟ احنا بقالنا ساعه ماشيين. والله يا ابني ما عارف، بس احنا باين علينا كده تهنا. يا اسطى احنا مش شكلنا تهنا، احنا تهنا فعلا يا اسطى. احنا من الصبح ماشيين. ما عشان احنا يا اسطى عايزين فرنه ما تكونش زحمه. يا اسطى اي فرنه بيبقى فيها خناقات، فيها مشاكل، بيجي لك فساح، الواحد يبقى خارج من غير البوكسر وتحوالي سنتين وتموت. طب بقول لك ايه، عشان ننجز الدنيا، انا عارف فرنه يا اسطى هنا على اول الشارع، والفرنه دي الوحيده اللي بتكون هاديه. تعالى بقى نروح لها. يا اسطى انت متاكد انها هاديه؟ ايوه يا ابني، وبعدين انا عمري قلت لك على حاجه وطلع كلامي غلط. يلا يا عم. هي دي الفرنه اللي هاديه ما فيهاش حد؟ اه يا اسطى، بس هي كل يوم بتبقى هاديه، بس انا مش عارف النهارده في ايه بصراحه. طب وهي يا اسطى الناس دي كلها؟ والله ما عارف، بس تلاقيهم كده بيوزعوا لحمه. يا ابني والله لو بيوزعوا فلوس مش هيبقى بالمنظر ده. يلا يا عم. استنى بس، انت عايزنا بعد ما كنا كل ده نروح كده عادي؟ ده لو امك يقتلونا فيها. امال هتعمل ايه يا باشا دلوقتي؟ بص انا عندي حل. انت هتاخد نفس عميق ويدخل ما يخرجش. وايه ده؟ نفسك. تمام. وبعد كده تاخد شويه ميه وهوب اعمل ايه بقى؟ تخش تغطس في وسط الناس دي. ده الموضوع طلع سهل اهو يا عم. يلا يا عم نروح. يا عم اسمع كلامي مره واحده بقى. يلا يا عم طب ما تزقش. يلا. الحمد لله، الله اكبر، خرجت برغيف العيش. يا عم انت خدت كاس العالم. والله العظيم 3 يا انا باجي هنا بقى لي 5 سنين عشان اجيب العيش. ليه؟ ابو تريكه. طب المهم انا عايزك دلوقتي. الحمد لله، الله اكبر، جبت رغيف العيش. انا جبت عيش. والله يا ابني ربنا يديله نص فرحته دي. بس طبيعي يا عم، هو بيقول لك بقى له 5 سنين ما جابش عيش. مش يلا بقى على كده ولا؟ تصدق انت صح، ولو سالونا على الفرن نقول لهم كانت بتولع. هو ده. شفت يا الواد كان بيقول لك كلام من شويه؟ يا عم 5 سنين واقف في الفرن عشان يجيب عيش. 5 سنين؟ ده انا كان زمان اتجوزت وخلفت وليله كبيره قوي. طب هنعمل ايه لو سالونا عن العيش؟ ده احنا هندلع. انت صح. وحشني. فين العيش؟ ايه ده؟ بسم الله ما شاء الله، والله العظيم وشك منور. ايه البدر المنور ده؟ العيش فين يا روح امك؟ اسكت، مش النهارده لقيت حرامي بيجري فانا بقى ما سكتش غير لما خدت الحاجه دي ورجعتها لاصحابها وما جبتش عيش برضو، صح؟ لا ما هو يعني مالك يا ابني خايف كده ليه؟ انا مش هضربك. وعشان تطمن خد الشبشب اهو. ايه ده بالسهوله دي كده؟ طبعا المهم بقى، انا كنت عايز اقول لك حاجه النهارده بقى.